السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد على قناة شيوات ام خديجة. فيديو اليوم فيه خريجة وفيه عشيوه، يعني فيديو متنوع بصراحة. يعني في النهار فطرنا، ما درنا لا شقاله حتى شي حاجة، وخرجنا مشينا تغدينا في هذا الكافي هذه اللي كتشوفوها هنا، فين تغدينا انا والاخت ديالي والزوج ديالي ووليداتي مع بعضنا. ومن بعد درنا ال goûter هنايا، ومنين بقى كيظلم الحال معنا كنت موجده العشاء في الدار، يعني خلينا داكشي في الدار موجد كلشي هو هذاك، وجينا هنا دوزنا العشية ديالنا. كما كتشوفوا معنا الطبيعة والدنيا غزاله تبارك الرحمن وما شاء الله، الدنيا غزاله والشميشه، النهار يعني مشمش والحال دافي. المهم احبتي انتم معنا، خليكم مستمتعين بهذه المناظر الجميلة جدا، هذه الخضوره والطبيعة الزوينة. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الزنا، كيف تقلب الحنا شوف حالي انا. وانا وملاك انا عشتني في الزنا، كيف تقلب الحنا شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايب فيا، ولا غبتي خاف عليا وبلوم شلون. وانا ملاك انا عشتني كرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الزنا، كيف تقلب الحنا شوف حالي انا. وهنا الكبيدات ديالي دزت لهاد البلاصة هادي فين كيبيعوا فيها اواني ديال الفخار. ديت واحد الطويجن صغيور ديال باش نعمل فيه البصاره ديال الفخار، التويشيات صغارين. واخا عندي طاجين كبير ولكن انا عزيز عليا الطويجنات صغارين. وهادشي اللي كاين، شوفوا معايا تبارك الرحمن اللهم بارك ما شاء الله، الدنيا غزاله والحال دافي. وهذه هي الغديوه ديالنا المتواضعة كما كتشوفوا معايا. بصراحة حنا فطرنا مزيان، يعني وكما فطرنا خرجنا كما قلت لكم في البداية ديال la vidéo، يعني ما درنا لا شقاله حتى شي حاجة. donc ملي هبطنا لهاد القهوة هذه دغيا تغدينا، يعني طلبنا الغدا لان هنا هاد البلاصة كيبرد فيها الحال فيسع، يعني لا طولتي وجلستي فتي داك 5 ديال العشية كيكون الحال هنا بارد، لان الموقع ديال هاد القهوة جا في قدام الواد، وداك الواد كيبدا يعطي داك البرودة ديالو في العشية، يعني كيرجع الحال بارد. يعني هذا هو السبب اللي كيخلينا دائما كنطلعوا بحالنا بكري، خصوصا دابا في هاد الوقيته ديال الشتاء. اما في الصيف كنبقاو هنايا معاطلين حتى لورا العشاء عاد كنطلعوا. كيكون الحال دافي تبارك الله. دابا والله ما تقدر تجلس هنايا، كتوصل ديك 5 د العشية صافي ما تقدرش تبرك هنايا حتى دقيقة د المكانه. هادشي اللي كاين احباتي. هذه هي الغديوه ديالنا كما قلت لكم المتواضعه، بعد ما تغداو الدراري. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. وهنا الكبيدات ديالي من بعد ما طلعت بحالي للدار انا والاخت ديالي، وجدت العشاء كما قلت لكم، خليت كلشي موجد في الدار، درت كلشي، سخنت، ايوا قديت داكشي ومشيت لدار الوالد باش نتعشاو معاه. هادشي اللي كاين. المهم احبتي، انا كنبغي نشارك معكم اللحظات الزوينه، كنبغي نشارك معكم اي حاجه، ما كنبخل عليكم حتى شي حاجه. وقلت لي لا انني اليوم غنمشي عند الوالد ندير الرضا ديالو، وغادي نشارك معكم العشيوه المتواضعة ديالي. وهادشي اللي كاين. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. وبصراحة الا جاكم الصوت مزعج ولا شي حاجة قبلوا عليا، حيت انا كنمونطي هذا الفيديو انا جالسة في الكافي. هادشي اللي كاين. هانتوما معانا. الفيديو فيه غير 8 دقائق، يعني ماشي طويل بزاف. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبلوم مشدود. وأنا ملاك عشتني كرزانة، كيف تقلب الحنانة شكون بحالي أنا. وهنا الكبيدات ديالي كنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، وكالعادة نتمنى نكون دوزت معكم وقيت زوين، ونكون دائما خفيفة وظريفه على القلب ديالكم، ما نكونش ثقيلة. ونبقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله، ونقول لكم مع السلامة. خليك لي يا غالي ونطير معك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح.